ها، وهاي المعرض done. استنسخت 100 وحدة. يا الله، نشوف ياهو الأحسن بالباركر. أكيد أنا. نشوف ياهو الأحسن، مصطفى Game Over لو أنا؟ أكيد أنا. شباب، أفلام مصطفى Game Over قبل لا أصير يوتيوب، بس أبغى كنت متابع مصطفى Game Over، يعني بالباركر كل شيء يعرف. لا، المتابع اللي متابع مصطفى Game Over، لا حد شو يعني، لا حد يقول احترم نفسك. مياو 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 مياو. لا حد. شباب، مصطفى انا يمين متابعك هسه. no please، اسطورة بالباركر. ويلي شلون طلعت؟ حطونا like، حطونا like، حطونا like ليه، واشتركوا، اهم شيء الاشتراك شباب. يعني بس وصلوني مليون واحد، انا ابقى استمر فيديوهات، ماكو من هنا انزلكم فيديوهات حتى مال بلوكات. لا، اسوي لكم هذا، يعني بموتني هذا. انا من هاي الى الساحل بي ماكو. freeze توكل. عافية يا حبيبي، قالت لك freeze. انت صديقي، صديقي مغمض، انا مغمض. هاي سهلة. ها، بقى اسطورة بالباركور، احسن من ابو بصعد عدل point. صارنا صارنا ما ادري والله، خلينا نشوف كم دقيقة. صارنا هاي جالس تستمر دقائق. صارنا هاي، بس خل اشوف، صارنا 100 دقيقة و14، 117، 118. انا ايش بيه؟ انا ليش ملك الباركور؟ اسطورة. شايفين هذا صاير يرجعني من البداية. هاي قلت لكم عليه مش خبرة. أنا اختارت ما B A B C D E F G. شوف هاي، شوف، أسطورة. هلا هلا والله، جايك جايك جايك. شباب، هاي أكثر مرحلة خبرتني. ها، أتذكر الأخبار حتى هسه خبرتني. سوت بيها جاري جاري، سوت بيها يعني فد مرحلة. يعني شنو، أنا بينها أرد قبل منه ما أقدر أطلع كيتي بهذا وتغير. لا، ها، هنا بقولي هناك نجي من يخلص هذا نجي من نرجع له. شفتوا ال lag؟ أسطورة بال lag أني. هسه كافي lag، كافي هاي. تشكبو. أبو شو، شفت راس عنكبوت باللعبة ولا أصعد منها؟ يوم من الأيام ذات الدور وصلت 230 دقيقة، 200. لا، شبيك شبيك شبيك؟ امشي على ال freeze. ابو عندنا اليوم عندنا واحد بصفنا جايبني. شباب، لا تقولوا شنو صوت الازعاج، اي واحد بصفنا جايب. هذا شنو هذا؟ مال هاي مال انه طلعنا على صندوق. هذا بس بلوكتين يا ولد. القمزة والعباس ما يقول والله أسطورة بقى. أنا بداخل ال diamond ملك. من هنا أروح أجي طالع. يا ولا كم عندكم الدراسة ولا العائلة؟ أو وصعد اختبركم. أنا مو قلت لكم ملك بالباركور؟ هسه صارت صعد صعد freeze freeze. ايش بي أنا؟ قايم هاي من هنا نوب صعد على الشجرة. اصعد. والله اللي خلص ال map، والله خلص ال map وياكم، والله اللي خلص ال map وياكم، اللي خلص ال map وياكم. هسه قمت ما يدوس، ادوس قمت يدوس هنا، يعني lag lag، عندي lag اسطورة، ملك ال lag. انا اتحضر اتحضر. yes، اخيرا اخيرا، جايك جايك boy. اوه هاي المرحلة صعبة، با با ما سهلة، لا سهلة. شباب، لا تقول انها شنو هاي الصوت؟ ما دقيقة، هاي اختي صغيرة والله، هاي قد عمرها سنة، لا مو سنة، ها سنة ونص. هسه ender chest، انت اسطورة. شباب، ما اريد checkpoint، حتى انا اصنع من ال checkpoint، checkpoint مو ذهبي، يعني انا ذهبي. هناك بالكيك الذهب، يا ذهب يا حاجة، يعني من أول ما لعبت ال map، يعني أنا مو أخذت checkpoint، يعني هسه شو هسه أنا أخذت checkpoint، يعني دائما ترجع هنا ودست هاي بقى الضغط، والله بقى الضغط لهيك هاي بقى الضغط هيك. والله لو أضغط بعد شوية أنا همين هيك بقى شوي، ضغطت همين بعد شوية ورجعني الصفر. هاي راد الهرقة بقى، قلت لكم ما يمشي سريع. بقى هاي قدامكم مشيت و lag، ملك ال lag، انا اللي مربي ال lag، مو ال lag مربي ال map. wow، هاي المرحلة اطلع عليها. A few moments later. مرحلة جديدة، احلى مرحلة هاي عجبتني، يعني هديتي هاي طقيتها برقبة واحدة، والله ركضة واحدة والله. نصعد عدل سمو صوت العربة. أقول لكم هذا كان صعد بيه، لا أنتم راح تشوفون هذا كان إيه؟ قريب على هيرو برايم، هيرو برايم يعرفه، قريب على هيرو، مو نوتش، لا مو نوتش. بس أقول لكم شيء واحد منه قبل تعرفونه، لا بس عرفتوا بي من وجهك عرفتي بهاي برقبة. والله راح اعطيك برقبة هسه. ها هسه خليك مساعد جمزة وحدي نمشي على البيت هو التسيارة. يلا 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 يلا، أسطورة الباركور، يعني بخير واحدة وقع بخير. شنو شايفين هذا سوق علينا، شايفين لو توقع علينا نرجع. يا الله ما راجع البيت، تقدمت شوية ورجع هو واحدة من البيت، من البيت البيت. شباب أنا شوية لين ما جاي أصور هو جاي أخطاء أخطاء مستحيل. والله والله هذا مو إلا أربو أربو. حتى أنا همي البارحة يجي أخطاء أخطاء. شفت ال lag، شفت ال lag، شفت ال lag، يعني ملك دس أدوس راح أحول game mode شكلي، والله لو أحول game mode أعبر هذا ال map وهو survival. Oh my God! Wow! يعني باعوا خليت point ويلي ينقص قلب قلب قبل رجعني للبداية، باعوا رجعني هنا. شفت ال checkpoint الفائدة أبو الهم بس ما بس ما هاي المرحلة والله ما أخطأت فيها ولا خطأ واحد ما خطأت. جيت أطير من هنا ما أتذكر. قلت هسه شلون اصعد؟ انقلب سبايدر مان عليهم؟ مو ذا انقلب سبايدر مان يقدر. شباب، هاي المرحلة يعني بالقوة عبرت، وانا هيجي ما عبر، وانا هيجي ابا وانا ما عبرها، وانا بعبرها وانا ما اموت. انا لازم من اوقع من الحديد اموت. يلا صير اسطورة. شوف شوف شوف، صير اسطورة نفسه صير اسطورة نفسه. اسمع صوت مال العربة. خلي اجيلكم شباب، انتم حطوا لنا اشتراك، حطوا لنا لايك، بس اريد اشتراك اكثر. ها، انا بدي اقول لكم شنو هذا الكائن الصاعد. هو خنزير ولابس تاج، عرفتوا؟ هذا ملك الخنازير، عرفتوا؟ صعد بالعربة. تدري صعد هو بالعربة، هو بس مو هو بشكله الطبيعي، لا هو خنزير، مو بشكله خنزير لان هو خنزير. الما يحط لايك انقلب سبايدر مان واجي خيطه. لك باي. حطونا بلايكات بس اشتراك. والله هي مو مرحلة مال، لا ها مو مرحلة مال، لا سباق. 4 2 2 مو مرحلة. يا ولد سمعت صوت، سمعت صوت الخنزير بس بالجوع قمت اتصرف ادور على هاي. لما جيت هنا شفت شعري من هنا ما حطيت الاشتراك. تمام، راح اشوفكم بعدكم. لا لا، انا بالثاني، بعدني بالثاني 8 سنوات عمري وشيء. واو، طلعت. شفته؟ لا، اخر واحدة تنقلب. طب اخير واحدة بوتي ضغطونا باشتراكات، يعني وصلونا مليون واحد القناة افجرها. اخ راسي، ساعة انقلب راسي يوجع. ملك لك والله، ملك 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 ملك. شفت هذا يسوي؟ خذيت checkpoint، مرحلة ما checkpoint. اي طبعا مرحلة. هسه راح اساعدك نشوف. واو، اطفي هذا ما السرعة. اطفي. كل ما تيجي اصمتك. لا لا، انا خنزير، لا نزلني. انا مو اخلص من ازعاجاتك يا خنزير. وصل وصل وصل. ما جازف. حسين، والله راح احل. اذا اوقع معناها انتم ما حاطين اشتراك. اذا اوقع مرة واحدة بال map معناته انتم ما حاطين اشتراك. شباب حطوا اشتراك و like، بس اهم شيء عندكم الاشتراك. Many months later. اذا اوقع معناها ما حط like واشتراك. 1000 1010، 1011، 1012، what، 1012 دقيقة صار لي. شكلت صرت سهلة. شباب احل هذا ال map وارجع لكم. شباب صار لي بال100 محاولة، ها 100 محاولة بيه وشنو من بقاعي من هون مساعدة من هون قمصت هون واستجرب وجيت هون شفت ال map.